أهلا حبيباتي، صافا لاباس عليكم؟ المهم المفاجأة ديال هاد النهار هادي هي أنني غنوريكم منين لي فورنيسور ديال المغرب كامل الناس منين كيتقداو لي زاكسيسوار ديالهم. بالنسبة لي زاكسيسوار هادشي ديال لاسيي انوكسيدابل، البلاكيور المودرن آخر ما كاين، يعني شي حوايج لي هما واعرين بزاف. جيت على هاد المول المحل علاش؟ لحقاش التعامل ديالو مزيان بزاف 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 بزاف. اهم حاجه عندي انا ملي كنمشي عند شي واحد هي التعامل، يعني كيتعامل معاك مزيان، كيجاوبك وكل شيء. هذا مهم بزاف انكم تبداو البروجي ديالكم، تختاروا الفورنيسور اللي دابا هذه جمله شحال دخولي من هنا و كاين صحاب محلات. ها هو المحل ديالو، هاد الدخله كاين المحل الاول المحل الثاني وهذا عادي ما ما يتلبس زعما عادي يعني. لا هذا مارياج. زعما غير عرفت بشحال دابا هذا جمله 35. 35 درهم. زوين هاك صافي. انا عطيني هاد الشيء ديالي وصافي. المهم كارت فيزيت هادي بنات. المهم هاد القيصريه سميتها الزاس، غادي تدخلوا ليها غتلقاو فيها لي باكاجين وغادي تلقاو فيها اغلب لي باكاجين ولي زاكسيسوار، وداكشي صراحه زوين بزاف. انا نوريكم. المهم كيف كتشوفوا هنايا كاينين هاد لي باكاجين، كاينين هادوك اللي كتقدروا ديروا فيهم السلعه، كاينين لي بواط، كاينين المهم اي حاجه كتعلق بهادشي ديال لي زاكسيسوار. ومهم بزاف د الحوايج تقدروا تلقاوهم. شوفوا هنا لي بواط، هنايا عاوتاني كاينين. المهم هاد المحل هذا فيه العجب لك بحال هذا بعدا. وكاين عاوتاني واحد المحل هنا في اليمين. هنا كانوا بداو كيخنزروا فيا حيت هنا صحاب الجمله شويه ما كيبغيوش التصوير الا الا كنتي كليانه عندهم. بحال انا هاد مول لي زاكسيسوار انا كليانه ديالو، داكشي علاش خلاني نصور وحتى هذا. المهم هنايا كاين واحد اخر كنخرجوا نيت بالقيصريه غير تما نيت. كاين واحد سميتو شي لارتيست. هذا البنات هذا عندو داكشي حتى هو، هذا جمال ديال بصح حتى هويا عنده العجب. المهم هادو راه كتعاملوا معاهم داكشي هما شي لارتيست، كتعاملوا معاهم بالتليجرام. نيس كيحطوا السلعه كيحطوا كل شيء. عنده لي مونطخ، عنده لي لاسيي، عنده بلاكيور، عنده. المهم النقره راه كاينين حتى الناس اللي بغاو النقره، راه كاينين حتى صحاب النقره تما هنايا في هاد القيصريه هادي. كيف كتشوفوا هنايا كندخل كنختار اللي بغيت كيدخلني لداخل وكنختار اللي بغيت، يعني اخر ما كاين. كيف كتشوفوا تعلق لك وانت كتختاري السلعه اللي بغيتي. هنا لي غورميت. المهم اثمنه راه فريمون جد مناسبه. المهم 40 درهم 45 درهم بالجمله البنات. المهم غير هادو راه تيبيعوا الجمله البنات، قليل اللي كيقدر يبيع لك بسميتو بالوحده. بالنسبه لي انا علاش وريتكم هذا لو بروجي هذا؟ حيت بزاف كنقول لكم سيروا ديروا لي زاكسيسوار، ولكن بزاف تيقولوا لي ايمان راه حنا ما عرفناش كيفاش نبداو منين نبداو. انا البنات لاي وحده كانت خارج المغرب، خرجت انا الدار البيضاء، هاي غتجي مقصده القيصريه الزاز ضرب عمر وتقدى اللي بغات وتعرف كيفاش تتعامل مع الفورنيسور، تاخذ جميع المعلومات تيليجرام الواتساب وكل شيء، وتشوف وتتقلب على شي واحد اللي بقى يوصل لها السلعه في اي مدينه في المغرب. يعني غير حاولوا انكم تبقاو تسولوا. هنايا الناس الدراري الله يعمرها دار كيتعاونوا مع البنات، يعني تيوريوهم مثلا ليفغور اللي غادي يتعامل معاه، حتى هما تيكونوا عندهم دي ليفغور. انت كتبقاي في دارك وما كيجيبوا لك السلعه حتى لدارك. صافي هنايا. وحاجه اخرى بان الارزاق بالنسبه لهذا الشيء ديال لي بروجي، الا بغيتوني انني نبقى نصور لكم نوريكم بالضبط البلاصه ونمشي عند المحل ونصور لكم، يعني قولوها لي في لي كومونتير. هكا انا عارفه انني غادي نعاون بزاف د البنات وغنكون فرحانه.
وانا من شاء الله من القدام غيكون هذا هو المحتوى ديالي، حيت فريمون ملي تندير هاد المحتويات تنهضر على لي بروجي كنكون فريمون سعيده بزاف، يعني كنكون فرحانه انني كندير شي حاجه بحال هكايا. يعني كتبوا لي هكا في التعاليق لتحت: وي ايمان بغينا هاد لي زيدي هكا، تبقاي ديريهم لينا وصافي. وزعما كاين بزاف. ان شاء الله غادي نجي نوريكم لي فورنيسور د الحوايج، لي فورنيسور د الماعن، كاع المهم كاع لي فورنيسور ان شاء الله غادي نبقى نوريهم ليكم باذن الله. وحاجه اخرى تقدروا ديروا معاهم بحال شكل ديال الدروب شيبين، انكم تاخذوا دي فوتو تحطوهم عندكم. نتوما البنات كاين واحد الموبل هنا، المهم هنايا الشارع ديال محمد السادس، ولها كاين واحد الموبل تما باركينغ هذاك، ولها كاينه واحد سميتها جماعه لهيها. وهذه هي القيصريه ديال هذه كلها قيصريه ديال الزاس. شتيوها من هنا حتى لهادشي كلشي قيصريه اللي فيها هادشي ديال لاسيي وفيه بلاكيور، المهم فيه العجب. وكاين عنده واحد السيد هنا في هاد الدوره، كاين واحد السيد هنا في هاد الزنقه هادي عنده داكشي ديال بلاكيور خطير فريمون ما كتلقاوش. المهم غتدخلوا غتبان لكم السلعه ما كايناش، ماشي بحال هذه السلعه العلاد هذا كتلقاها عند هذا، وهو سلعته بوحدها. المهم انا غنديكم تشوفوا غيعجبكم، غادي يعجبكم، ماشي غيعجبكم غيفوت يعجبكم. المهم هذا درب عمر، وادرا كان درب عمر. المهم داو لي التليفون كاين جامع، وهاهي الزنقه. ماشي كلشي هادشي اللي بيجو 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 شي كله، هادو كلهم تيبيعوا جمله. المهم هذاك جو بونس مول الغوز، لا مول الغوز. هذا المحل الغوز عنده داكشي واعر، بلاكيور واعر. المهم هاد شويه هذا. المهم هذه هي الزنقه، وهنايا كاينه هاد العماره وصافي. هنا فين كنحط انا ديما طوموبيلتي، هو الباركينغ هذا 2 دراهم الساعه. ايوا صافي هادشي اللي كاين. غنبقى نصور لكم الطريق حتى عارفه كنت غنقول لهم فين شمن بلاصه بالضبط وشنو. لا المهم نتوما جيو سولوا على قيصريه الزاس. صافي هانتوما غتشوفوا الطريق تما غاديه ديما ملي كنجي نتقدى هكا تندير، كنتقدى وكندخل. هذا هو الكراج. شفتوا هذا السيد، الكراج فيه 7 ديال 7 ايطاج، فيه 7 ديال لي زيطاج، ولكن زعما ما تخافوش راه الدروج ساهلين. صافي كتطلع نتوما معايا تعيشوا معايا اللحظات. المهم هاد لي زاكسيسوار اللي خديت انا دابا عليا ماشي سميتو. المهم ها بروميير ايطاج، انا لقيت دغيا البلاصه، دغيا لقيت البلاصه، ها هي طوموبيلتي صافي. هذا دوزيام ايطاج. المهم بروميير ايطاج هو اللي لتحت، هذا دوزيام ايطاج. المهم هذا غيفرح، تبان لي البلاصه ديالتي غيفرح يوقف عليا. حيت فريمون ما كايناش بلايصات. شفت لكم الله اوف. المهم نتمنى انني فتكم. هانتوما ملي كتخرجوا خليت هذيك على يديا هذا صافي. ها هو الزرقطوني، شفتوا عرفتي راه حتى الزرقطوني شارع الزرقطوني وصافي كدوروا. ها الزرقطوني وهذا القيصريه هذيك خليتها من مورايا، ها خليتها من مورايا.